فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟ حتى تقصر في عبادته أو تغفل عن تحقيق الطاعة له، لا سمي له ولا نظير. فقوله هل تعلم له سميا أي هل تعرف، هل أحاط علمك بمن يشابهه أو يماثله سبحانه وبحمده؟ ليس له نظير ولا مثيل جل في علاه، فهو المنفرد بالكمالات. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.